الصحراء أرض بلادي العنوان ديالها. احكي لنا شويه على هذه الاغنيه. الصحراء المغربيه داكشي خرج ما شاء الله زوين، وحنا وارض جدودنا بالتاريخ، ارض جدودنا إسرائيل. كنشوف اليهود المغاربه كيعلموا لولادهم الاحفاد ديالهم الثقافه المغربيه واللهجه المغربيه، وعندهم واحد الارتباط وواحد الحب كبير مع المغرب. هتلر جا لعند سيدنا مولاي الخامس الله يرحمه وقال ليه بغيت اليهود، قال له اسمع سيدي، انا في هذه البلاد ما عنديش اليهود، انا عندي المغاربه، ولا بغيتي تاخذ شي واحد خذني انا باش زين المغرب ديالنا والوطن ديالنا. خارج الوطن وداخل الوطن فين ما تمشي وعندك اي بروبليم في العالم يوقفوا معاك ايد في ايد، كيتحبوا كلهم المغاربه، واحد كيعاون الاخر. شتي واخا في اسرائيل اليهود المغاربه واحد معاون الاخر.